من اليوم غادي تهناو من المعاناة ديال شعيل الفخر. هذا الاخ هذا اختار علينا واحد الشوايه بطريقة اللي هي بسيطة ومبدعه وذكيه بزاف. كل ما غتحتاجو هو واحد القدرة، ماشي ضروري تكون جديده، واحد الفرفاره صغيرة. غادي تراسيو بلاصة الفرفاره وتقطعوها بليمون وتبردوها، ومن بعد غادي تجيبوا تراسيو عاوتاني فين غديروا التقيبات باش تلصقوا هاد الفرفاره هادي كما كتشوفوا معايا، وغتلصقوها غير بالسلك. بسيطة وسهلة وماشي غير مكلفة، يعني ما تحتاجش بزاف ديال الفلوس باش تصايبها. ومن بعد غادي يجربها واش خدامه ولا ما خداماش بكلينيكس. هانتوما كتشوفوا، يعني ها هو عاطي فيها الهواء. صراحة طريقه واعرة. ومن بعد غادي يجربها بالفخر واش غادي تصدق ولا ما غاديش تصدق. 100% غتصدق. او من الاحسن تاخذوا شوية اللي هي دايرة باش تجيكم سهلة في الخدمة، ماشي بحال كانت مربعه ولا طويلة. صافي غادي تجيبوا الفاخر وغادي تشعلوه بال chalumeau بحال هكا حتى يزند، وغتطلقوا الفرفاره باش دغيا داكشي خفان زربان. هانتوما كتشوفوا معايا فاش كيطفى الفاخر كيزيد عليه ديك الفرفاره كيشعل دغيا. وما قطيبات واجدين، شوي على خاطرك وبالصحه والراحة، وتحية لهذا المخترع هذا.